משמרים את השפה. הנה. רדעתני לבן וקלמתני לערב, יעני מעבד. כברנו מעבד, בלוגה ובלבן. אני כברת אף בית, ראית למה כאן ענדי סן ארבעה, קלמוני ללוגה לערבי המסריה, ובעדיין התעלמת ללוגה לעבריה. וטול אלוואט, כאן הבסמע אום קלטו. أبويا كان بيعبد أم كلثوم وأمي كانت تسمع وردة وفريد الأطرش وعبد الحليم وأمي كانت بتطبخ الطبيخ المصري الملوخية والمحشي والكشري وأنا كمان بطبخ الملوخية بحبها قوي وكمان ولادي بياكلوها من أسبوعين تقريبا رجعت من مصر كنا جروب في رحلة لمصر رحنا نحتفل بالتجديد المعبد اليهودي اللي هو النبي باسكندريه ده كان حاجه يعني زي بيقولوا المصريين عندكم تحفه حاجه مدهشه عشاني ده كان زي فرح انا عايزه اشكر الحكومه المصريه عشان عملت مشروع كبير زي ده وان شاء الله نتقبل بالافراح اللي كنا في المكتبه بتاعت اسكندريه مكتبه جديده كبيره شرحه منوره ما كنتش عارفه ان عندكم مكتبه قد كده حلوه في اسكندريه وصلنا ليله الحد للاوتيل وفتحت الشباك وشفت النيل كان منظر جميل جدا ويوم بعد كده رحت قالوا لي ان في اوتيل على اسم ام كلثوم وقلت بقى احدد وقت لي عشان اروح ازور المطرح لقيت الستاتيو بتاع ام كلثوم حاجه كبيره خالص يعني زي 4 5 متر وبعد كده على الناصيه الاوتيل و15 ادوار الاوتيل ودخلت جوه الاوتيل وسالت الناس يعني كان ايش كان فيه قبل كده قالوا لي قبل كده كان الفيلا بتاعت ام كلثوم وهدوها وبنوا العماره والعماره بقى على كل اوضه اسم اغنيه بتاعت ام كلثوم الشعب المصري حنين وطيب ووشهم حلو قوي وكمان البوليس وشهم حلو عليهم متشيكين ومظبطين وايش اقول لهم حلوين قوي وانا فاكره ايام زمان ابوي الله يرحمه كان متشيك وكان بيلبس كرافتات وبيلبس جاكيتات ولما جيت اخر مره لما كنت في مصر افتكرت في ابويا ومنين اتعلم يتشيك اياميها جه انور سادات عندنا في اسرائيل في سنه 77 وامي كانت قوي فيري اكسايتد يعني كانت وقعدت تعيط وانا يا دوبك كان عندي 9 سنين وما عرفتش ليه بتعيط ولما سالتها ماما انت بتعيطي ليه بتقول لي شوفي بقى احنا بقى لنا 8 9 سنين قاعدين هنا في اسرائيل وما كنتش اصدق في حياتي ان هيجي زعيم مصري ويجي يزورنا هنا في اسرائيل وعشاني يعني حاجه كبيره دي من يوم ابويا وامي توفوا وانا بدور عشان على حاجات تربطني معاهم انا عندي حلم اطلع رحلات بوتيك 10 ولا 12 تنفر لمصر كل كام وقت عشان عايزه اوري مصر الحلوه عشان في كتير حاجات ما فيش في اسرائيل وفيها في مصر ويمكن خرجونا من مصر بس ما عرفوش يخرجوا مصر مننا ان شاء الله اشوفكم قريب عشان اسرائيل حلوه قوي وفي كتير حاجات جميله
ולזיזה ומליאנה פרח في ישראל ולזם לזם לזם אינשאללה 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 אורייב נשוב כל מענדנה.